تحب تفلمها؟ دقزتي يا فيم مش افلام، فن الكلام يا معلم. ايا عسلامة عسلامة، ايا début de la semaine نحبكم ناشطين على الاخر، نبداو بالحمر. ايا يا حمر، جماعة جديدة ما تعودش اعمالك القدام، انا ميل يا اخي انت يا تسكت يا طشنا، خلصت ما تعرفوش، وانت يا ثورة اليوم برشا باش يفهموك بالغلط، وانت لسانك باش يتعقد، مستنس الكلام ديما في فمك، المرة هذيا الفرق لك لسانك apparemment، وانت يا جوزية ما تبخلش على روحك في التفرهيد، وتلقى الفرصة ما ترتيهاش، وبالله بالله بالله ما تقعدش تستنى في formation حتى نحنوا عليك. وانت يا سلطان كل مرة براي كل مرة بطلعة، يا اخي مهماش الناس معاك علي هكا، فركس على استقرار وهرب من الروتينة ياسر بتناقض راك. وانت يا اسد كبش في ال détail وتقف على القشور والداخليني تنسيه، راك يبدا الاصل موجود كل شيء يتصلح. وانت يا عذراء راك الصغار ياسر délicate، كلمة تفرحك وكلمة تبكيك، وبصراحة هذه أحلى حاجة فيك. وانت يا ميزان الله الله عليك تبدا في صحنك وماكش كعبورة الشر، حتى من وجهك يصفى ويفتح. يا عقرب في بالي فيك ديك وشواك تفرفيش وقلة النظام، اما لازم تتعلم ان الناس الكل مش كيفك، ما تتغشش منهم عاد. يا قوس قد ما الدنيا تسخن قد ما انت تشيخ، تحس في روحك ناشط واللي ما نجمش تعمله في الشتاء تعمله في الصيف. وانت يا جدي لازمك ترد بالك من العباد الجدد اللي دايرة بيك، انت مستانس ما تعطي سرك لحتى حد، اما قد ما تحط عينيك على كتافك وشوية وانت يا دالو بديت تسلم وتترخف، وكي يبدا العناد وصحة الراس هي اللي لازتك والناس نصحوك باش تختار، هيا توا قل لي في راس شكون باش تحطها. وانت يا حوت اللي تحس فيه خليه بينك وبين روحك، ما تظهرش منه شي يا مانك، لا كره ولا محبة. انا نصحتك وانت مخك في راسك تعرف خلاصك. هاي انا نصحتكم الكل راه مش كان الحوتك وانتم تصرفوا اعملوا اللي تحبوا. ايا bye bye. دقزتي يا فيم مش افلام، فن الكلام يا معلم.